السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بطلب من حضراتكم يا جماعة دعم القناة طبعا. واللي بيشوفني لأول مرة يا ريت يشترك في القناة ويدعمنا باللايك عشان القناة تكبر بحضراتكم. هنتكلم النهاردة مع بعض على حاجات كتير هتوفر العلف. وطبعا كلنا حسينا بارتفاع الأعلاف. ارتفاع مش طبيعي. الكيلو العلف كنا بنجيبه من سنة وسنة ونص بنجيبه ب6 جنيه، دلوقتي بقى أكتر من الضعف. فالحاجات دي هتتوفر معانا، بدل ما بنحط للفراخ مثلا 4 كيلو في اليوم علف، ممكن نحط لهم 1.5 أو 2 كيلو بس، وبنوفر الباقي، وممكن نوفر العلف خالص. اول حاجه بنتكلم طبعا الحاجه المهمه هخليها في اخر الفيديو، عشان معظمنا بيسمع دقيقه من الفيديو بس ولا اكتر بسيط ويسيب الفيديو ويمشي. فهنتكلم مع بعض عن حاجات مهمه في اخر الفيديو. اول حاجه بنتكلم عنها الخضار. طبعا معظمنا بنروح الاسواق وبنشوف خضار في آخر اليوم بيتبقى مع بعض التجار. الخضار اللي هو مثلا دبلان أو الحاجات اللي بتفضل آخر اليوم يعني. فطبعا الحاجات دي بنجيبها بتكون بنص تمن أو أقل، لأنها بتكون فاضلة من البيع بالحاجات النظيفة، بتفضل منها الحاجات اللي هي بايظة دي يعني. هي مش بايظة بس بتكون دبلانة شوية. فبنجيبها وبنخرطها، حاجات مثلا زي الفجل والجرجير والكرات وال... الكرات او الكرات، في بعضنا بيقول عليه كده وفي بعضنا بيقول عليه كده، والبصل الاخضر والحاجات دي كلها بنجيبها وبنخرطها على بعض وبنحطها للفراخ، بيستفيدوا منها وبتوفر علينا علف كتير. دي حاجة. تاني حاجة بنتكلم عنها، طبعا معظمنا من قرى او من كفور يعني. بنجيب البرسيم. طبعا البرسيم موجود في كل القرى وكل الكفور، وبيوصل المدن كمان في الأسواق. فبنجيب مثلا ربطة برسيم أو ربطتين. الربطة بتكون في أماكن فيها بجنيه وفي أماكن فيها ب2 جنيه وحسب الأحجام. بنجيب مثلا ب5 جنيه أو ب10 جنيه، بنوكل طيورنا طول النهار من البرسيم ده، وبنحط لهم بس الصبح شوية مثلا علفة بسيطة أو شوية عيش على علفة، حاجات بسيطة توفر معانا يعني، بحيث إن إحنا ما نصرفش كتير. فالبرسيم ده، وطبعا البرسيم يمكن بديل للعلف يعني، هو مغذي للطيور، لأنه هو بيربي المواشي. اللي بيربي المواشي مش معقولة ما يربيش الطيور يعني. قوة المواشي وحجمها يخلي يدل على إن البرسيم ده حاجة ممتازة للطيور إن شاء الله. وطبعا البرسيم ده برضه هيوفر معانا كتير. هنيجي للحاجات المهمة بقى. طبعا برضه في آخر اليوم في السوق بنلاقي البطاطس اللي هي رفيعة، اللي هي عاملة زي البلي دي أو أكبر شوية، دي بتفضل مع التجار. التجار بيبيعوا الكبير، وطبعا الناس بتاخد الكبيرة وبتسيب الصغيرة، فبيفضل الحاجات الساردة الأخيرة دي يعني. وفي برضه بعضها دبلانة أو فيها بعد حتة مكسورة أو حاجات من دي، فطبعا إحنا بنقرف ناخدها مثلا، فالطيور مش هتقرف. فهنجيب الحاجات دي. في بعضنا ممكن يجيبها بجنيه الكيلو، وممكن بعضنا يجيبها ب2 جنيه. فطبعا مهما نجيبها او ب3 جنيه، مهما نجيبها مثلا بارتفاع سعر 3 جنيه مثلا، هنقول ان هي بتمن 4 كيلو او 5 كيلو في الكيلو العلف يعني. بتمن ال4 كيلو او ال5 كيلو بنجيب كيلو علف. فلو جبنا البطاطس دي سلقناها ودربناها على شوية عيش أو كيلو علف بشوية عيش، طبعا برضه هيوفروا معانا كتير.
دي حاجة مهمة برضه. هنيجي لآخر حاجة وأهم حاجة، وبتغذي أكتر من اللي فات ده كله. البطاطا. برضو نفس الموضوع، في الأسواق بنلاقي برضو البطاطا اللي هي أحجامها صغيرة، أو اللي مكسورة، أو المخرومة، أو الحاجات اللي هي مثلا إيه بتكون ما بتنفعش البشر، ما بنشتريهاش إحنا يعني. فبتفضل برضو مع التاجر لآخر اليوم. فإحنا بنكون في السوق بنلف مثلا بنشوفها، فبنجيبها إيه، الكيلو برضو بيوقع مثلا جنيه أو اتنين أو أكتر أو أقل. هي عمرها ما هتزيد عن 2 جنيه يعني. فبنقول ان احنا بنجيب 6 كيلو او 7 كيلو ب8 كيلو علف. بنجيب مثلا 5 كيلو او 6 كيلو بنحطهم في شوية ميه برضو بنسلقهم. وبنجيب من عندنا شوية عيش مثلا مطحون، كيلو او 2 بنحطهم عليهم. ولو عندنا علف برضو بنحط كيلو، ما عندناش مش مشكلة. هنعدي يومنا والطيور هتكبر معانا ان شاء الله، وما تقلقوش. الطيور ما بتقولش لا على الاكل. الانسان ممكن يقول لا على اي نوع، انما الفراخ ما بتقولش لا، ما بتتمنعش. طول الفرخ ما بيكون جعان بياكل اي حاجه تترمي قدامه. اي حاجه بنحطها للطير بياكلها، اذا كانت الفراخ او البط وطبعا الحاجات دي كلها بتنفع للبط والفراخ اللي احنا بنتكلم عنها دي. عندنا بط هنعمل له، عندنا وز هنعمل له، عندنا فراخ هنعمل لها. كل انواع الطيور بتاكل الحاجات اللي احنا بنتكلم عنها دي، اللي اتكلمنا عنها في الفيديو. وطبعا احنا شايفين ان الاعلاف رفعت جامد، ولو احنا عملنا كده كلنا هنوفر على نفسنا. وممكن اسعار الاعلاف تنزل، عشان طبعا اما نعمل كده هيكون العرض زيادة والطلب اقل. انما احنا حاليا بنعمل ازاي؟ بنوكل علف كتير، فطبعا العرض قليل والطلب اكتر. ففي الحالة دي بيكون سعر الاعلاف رافع وبيرفع كمان. اما لو العكس زي ما قلنا، لو العرض كتير والطلب قليل، لو احنا بنستهلك علف قليل، ما بنكترش في العلف، العلف هيكتر في السوق وهيكون العرض اكتر والطلب قليل. ففي الحالة دي بتنزل اسعار الاعلاف، وبتكون مصلحة لينا كلنا. فان شاء الله بطلب من حضراتكم تاني دعم القناة والاشتراك فيها، عشان القناة تكبر بحضراتكم وننفع بعض بحاجات بسيطة، لكن بتنفعنا في ايه، في تربية طيورنا. وبشكر حضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.